pneumonia. غلط. النطق الصحيح pneumonia. pneumonia. ما ننطق حرف P. pneumonia. طيب أنا المريض ساعدني. خلي ولي. باللهجة البريطانية pneumonia. pneumonia. Maybe I have bronchitis. لا لا لا. bronchitis. K. ننطق CH مثل K. bronchitis. يا دكتور ساعدني. I have a cough. لا cough. cough. ننطق GH cough. خلاص يعطيك العافية. ويش فيه؟ وهذا نسميه stethoscope. stethoscope. إذا استفدتم من الفيديو لايك فولو شير ونزلوا إلسا سبيك، أحسن تطبيق يساعدك على النطق.